فضيل، الرئيسة الجهوية للمرأة سوس ماسة، منظمة جمع الصحراويين الملكيين عبر العالم، والسفيرة الدولية. 8 مارس هو عيد المرأة، يعني كيمثل على أن المرأة مهمة في المجتمع، أن المرأة نصف المجتمع، أن المرأة تساوي أخاها الرجل. لا يسعني إلا أن أهنئ جميع نساء العالم بهذا العيد، وخصوصا المرأة الصحراوية المغربية المحتجزة لدى مخيمات العار. وشكرا. الرحمن الرحيم. عمر المدني، الرئيس الوطني لمنظمة جمع الشمس الصحراوية للملكيين عبر العالم. فالمجيء ديالنا اليوم هو تعبيرا منا وتقدير للمرأة السوسية وبمدينة أكادير، رفقة الرئيسة الجهوية فاطمة فضيل لجهة سوس ماسة للمرأة، الاحتفال مع المرأة السوسية. كان يوما مميزا وأعلنت فيه السيدة الرئيسة الجهوية رفقة الرئيسة الجهوية ديال كلميم واد نون عن قريبا ستنطلق المرأة إلى الكركرات تعبيرا وتسمع صوت المنظمات الحكومية وغير الحكومية للمرأة الصحراوية المحتجزة. نرجو من الله عز وجل السنة الفارطة أن تكون كل الصحراويات المغربيات يحتفلون في أرض وطنهم المملكة المغربية الشريفة، هي التي تحتضن الجميع إن شاء الله. دكتور الحيلي، الرئيسة الإقليمية لمنظمة جمع شمل الصحراويين الملكيين عبر العالم. كيشرفنا اليوم أننا نحتفلوا باليوم العالمي للمرأة. المرأة اللي ما قدمنا عليها ما غاديش نوفوها حقها. المرأة اللي هي الأم، هي الأخت، هي الابنة، هي الحفيدة، هي أم للجميع وهي المجتمع. donc بغينا نحتفلوا في هذا النهار بها وبإنجازاتها والمجهودات اللي كتعطي في سبيل أبنائها وأسرتها الصغيرة والكبيرة. وان شاء الله نتمنوا ان هذا الحفل يكون في المستوى، وهذه كانت غادي تكون الدورة الاولى وغادي يكونوا دورات اخرين ان شاء الله. شكرا. العالمي للمرأة اليوم، الاحتفال اللي كنتشوقوا ليه كل سنة، رغم أنه يعني هذا اليوم قليل في حقنا، كنا كنتجمعوا كل عام. هي في الحقيقة حنا ما كرهناش كل شهر يكون أو لا كل أسبوع يكون حفل للمرأة، لأن المرأة هي المجتمع، المرأة هي ثقافة، المرأة أم، المرأة جدة، المرأة الأستاذة، المرأة المعلمة، المرأة الطبيبة، يعني كل حاجة زوينة في العالم ما كتحياش إلا المرأة. فاحنا جد جد سعداء بهذا النهار اللي هو نهارنا، اللي هو يومنا. وكيف ما كتشوفوا حنا داخل قاعة باش نشطوا ونحسوا براسنا بأننا قدمنا أو كما زال كنقدموا أشياء جميلة لهذا المجتمع ديالنا، بالأحرى الوطن ديالنا. حنا راه مساهمات وجنديات.